Taylor, go, go, go Taylor. I'm really happy for you. I'ma let you finish. I'ma let you finish. I'ma let you finish. I'ma let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time. All time. All time. Go Taylor. I'ma let Beyonce let you finish. Algérie بلادي ساكنة في قلبي، qualifiés وإن شاء الله يا ربي، كي بكري ما جا الصد باللوبي. Allez les Verts، Algérie بلادي ساكنة في قلبي، qualifiés وإن شاء الله يا ربي، كي بكري ما جا الصد باللوبي. وعاودها يا سعدان. Algérie بلادي ساكنة في قلبي، qualifiés وإن شاء الله يا ربي، كي بكري ما جا الصد باللوبي. Allez les Verts، Algérie بلادي ساكنة في قلبي، qualifiés وإن شاء الله يا ربي، كي بكري ما جا الصد باللوبي. وعاودها يا سعدان. وانطلقت المباراة لصالح المنتخب الجزائري مع أول كرة من رفيق صيفي إلى وائل جمعة، والكرة في التغطية حليش، جاتوزو الجزائر كما يلقب. قال لهم شحاتة نربحوهم بثلاثة. في الوسط من حسن يبدا يوصلها مباشرة لمجني، ترجع لكريم زياني، يرفعها من هناك، هيلة من كريم زياني، صعبة، هيلة ممتازة، ولا L'Algérie هي بلادي، حبها كبير في قلبي. الهدر والثورة يا منهم بابا وجدي. يا هراتي حوضة وعلامك في اسمايلاني، منهم انا اديت العبرة، نفديها بروحي ودمي. 1 2 3، viva l'Algérie. كل ما نسمعها نشوف لحمي، قلبي يديك معانا ودعي، وقول ان شاء الله ينصرها ربي. 1 2 3، viva l'Algérie. كل ما نسمعها نشوف لحمي، قلبي يديك معانا ودعي، وقول ان شاء الله يحفظها ربي. الكورة عندنا تاريخ ومعروفة من بكري. فريق جبهة التحرير، ابراهيمي مخلوفي كرمالي. عام 82 عالصد ماجر باللومي، هذا العام رانا زاهيين، مو بالرامق زياني. 1 2 3، viva l'Algérie. ماذا تقول للجمهور الجزائري اليوم؟ وما جاه ما خيبناش، وحنا ما خيبناش في الملعب، الحمد لله يا ربي، ربي كان معنا، احنا مسلمين ماشي منافقين، وبيناها في ال terrain، l'Algérie عندها رجال، يعطيه الصحة بوتفليقة، وهادي نهديها كاع لوالدينا وكاع الشعب الجزائري وكاع اللي تبليساو في مصر. الله اكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا. الحمد لله.